السلام عليكم، تبارك الله عليكم الحباب. نتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال. منظر روعه ياك. وعاد نط من النعاس، العينين ديالي باقي منفخين بالنعاس. ولكن هذا الموطع هذا كنعشقو بزاف، كيعجبني بزاف. نجي ليلو كما كتشوفوا معايا. منظر روعه. اللي عجبو هذا المنظر يخلي شي تعليق مزيوان، اللي باقي ما تابوناش في القناه ديال يونس حميدان للاعمال الخيريه. نساليوكم معنا شويه وشويه د الخير، وإحنا عائله واحده في هذه القناه. تبارك الله عليكم الحباب. يونس يحبكم في الله. اللي عجبو المنظر والخضوره والطبيعه واللي كيعجبو حتى يونس حميدان، تبارك الله عليكم، يتابونا في القناه ديالنا. نساليوكم معنا واحد شويه في هذه المناظر اللي هي غزاله وروعه. نتمنى نكون دائما خفيف على القلوب ديالكم الحباب ديالنا، ودعمونا في القناه ديالنا. خليونا شي تعليق مزيون، عمل لايك، تعابونا في القناه ديالنا وشجعنا. خليوكم معنا وباقي نساليوكم معنا. هانتوما. السلام عليكم، تبارك الله عليكم. طلعون الدراري هنا. السلام عليكم. هانتوما الدراري. السلام عليكم. هادو الدراري اللي كيجيو كيسراو هنايا في الجبوله بالمواطر. كيخرجوا الدراري مجموعين كيتمتعوا عاود نساري هنايا في هاد المواطع. هادو الدنيا روعه، هادو هما اللي كيصطابوا هاد المواطع. موتور عندهم الهوايه د الجبوله. وانا المنظر كما كتشوفوا معايا غزال غزال. غادي نهبط الليهان. هذاك الماء السد، سد اسمير. هنايا واحد البحيره، المهم ديك الماء تابع السد اسمير. المهم هاد المنطقه كيعيطوا لها بير الشيخ، سبق لكم شفتوها معايا في الفيديوز. اليوم غتمتعوا معايا هذا الروعه. خذ ديالي عزاز، خليو شي تعليق مزيون وشجعونا وخليكم معنا. يلا نهبطوا لتحت. السلام عليكم. بونجور الحباب. منظر روعة. انا في الواد الحق الناموس. نعملوا شي سيلفي مع الماء السد. كاين شي الدراري اللي واقفين في ديك الجهه. راهي كاين واحد الطريق كتجي من رينكون، بيستا كتدخل في وسط الغابه، وكيخرجوا الدراري الناس كيوقفوا تما. منظر روعه بحال هادي، بحال هاد الجهه هادي، بحال الجهه اللي جيت من هنا راه الطونوبيل. كاين اللي كيجي من هاد الجهه، كاين اللي كيجي من ديك الجهه اللي هان. المهم كاين ناس كيعجبها تجي لهاد المواطع، لان المواطع الصراحه مواطع فيهم مناظر مزيونه مع هاد الماء والخضره. واعر واعر. المكان المفضل ليونس هو هذا، بين احضان الطبيعه والمياه. شي حاجه اللغه العربيه هي كتنتحر شويه ولكن طحان. قضي الغرض. يا لا الحباب، لاول مره كيدخل القناه ديالنا يتكل على البطونه حمراء باش يعمل اشتراك ويدعمنا، يخلي شي تعليق مزيون، يعمل لايك، تبارك الله عليكم.
يا الحب نخليكم فاصل ونواصل. نشوفكم في شي فيديو اخر ان شاء الله. شوفوا راه الطوموبيل، شوفوا الطوموبيل فين كتظهر. الناموس شو الناموس لعب العشرة هنا. شحال الناموسة فين هي؟ واحدة جات نودني. اليوم كاين ناموس، كاين شي هنا ما كيكونش الناموس، ولكن هذا الجو هذا الجو اليوم فيه الناموس. السلام عليكم، وما تنساوش خليو شي تعليق مزيون شجعونا، واعملوا اشتراك في القناة ديالنا وشي لايك، وتبارك الله عليكم.